كل ساعة، كل يوم، كل شهر، كل سنة، وأنت بألف خير سيدتي. فاليوم عيدك ودامت لك الأيام عيدا، فدمت متألقة ودمت سراج الحياة وهاجا. وجدت سيدتي أن أخط لك شعرا من حروف كلماتي، وأنشد لك أغنية من ألحاني، لكن جف قلمي وتلعثم لساني وجافتني أفكاري أمام سيري عطائك وفيضي حنانك وتدفق مشاعرك. فأنت سيدتي التربة والشجرة والثمرة والماء، أنت نبع الحنان والعطاء، أنت التضحية والسخاء، أنت أم، أخت، ابنة، زوجة، كل الألقاب أنت لها فخر، أنت حضن صياد، وأنت قلب غامر نابض بالجود والكرم. في يومك هذا نقول لك كل عام وأنت بكل خير، كل عام وأنت الأم الحنون، كل عام وأنت الزوجة الودودة والبنت الغالية، كل عام وأنت الأخت السند والجدة الحكيمة، كل عام وأنت نور البيوت ووهجها، كل عام وأنت التاج الذي يزين رؤوسنا، كل عام وأنت الجوهرة التي يزداد بريقها يوما بعد يوم وعصرا بعد عصر.